السلام عليكم. احنا الآن في زيارة صنعاء. عشقت صنعاء هواها في دمي يجري، ما مل عن عشقها قلبي لها قربان. نورت صنعاء بكوكب وجهك الدري، وبالسعادات دفى قلبها البردان. وجدي الحبت جدي يا سما فخري، الدار معمور وانت الساس والاركان. حياك يا ابو محمد، حياك يا سلمان. يا سلمان قد جيتنا من مطر ظبي لا مطر عمان. مطر عمان. السلام عليكم. أنا مقابلة مع الوالدة اسمه افرض دخلت لكن ملائكة وضربهم الشيطان والرؤس يوم الصلاة بها ركن الججود لما في القدس خرج يمين وانحرز. السلام عليكم. نرحب بالوالد ونرحب بجدي بوصولهم صنعاء بعد رحلة طويلة استمرت 30 ساعة من ماليزيا، بعدها مطار ابو ظبي، بعدها مطار عمان، والان هم في صنعاء. طبعا ابي كتب قصيدة في صنعاء وهو في ماليزيا من شوقه ومن حبه لصنعاء، والقى هذه القصيدة امام برج التوأمين في ماليزيا. انا كتبت رد لكن احتفظت في الرد حتى وصولهم الى هنا الى صنعاء. قبل ان نسمعكم الرد اولا نسمع من الوالد القصيدة التي كتبها في صنعاء. عشقت صنعاء هواها في دمي يجري، ما مل عن عشقها قلبي لها قربان. هي رأس مالي وهي روحي وهي فكري، هي بهجة النفس صنعاء بل هي الوجدان. جاهرت في عشقها سلمتها أمري، عاهدت عين النظر في حسنها الفتان. ساعة تراها عيوني ينشرح صدري، تسكب دموع الفرح على الخدود الوان. الله، تسكب دموع الفرح على الخدود الوان. طبعا انا كتبت رد وان كان رد متواضع، لكن قلت نورت صنعاء بكوكب وجهك الدري، نورت صنعاء بكوكب وجهك الدري، وبالسعادات دفى قلبها البردان. باب اليمن قد فتح لك باب في صدري، وتمشقر الباب بالفرحة مع عطان. أرحبت يا تاج راسي يا وزع ظهري، كل الغلا قلب وانت النبض والشريان. وجدي أرحبت جدي يا سما فخري، الدار معمور وانت الساس والأركان. يا بهوبي سر هذا الحرف في شعري، وخير واغلى قوافي قالها سلمان، وخير واغلى قوافي قالها سلمان. حياك يا ابو محمد، حياك يا سلمان. يا سلمان قد جيتنا من مطر ظبي لا مطر عمان. مطر عمان. السلام عليكم ورحمة السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. صنعاء يا أجمل الأكوان في لغتي، يا سلسبيلا من الوجدان يرويني. مهما تناءت دياري عنك أو بعدت عنك المسافات يوما سوف تلقيني. فحبك الحب لا حبا له بدل، يميتني دون ما أدري ويحييني. الآن وإحنا وجدي نزور دار الحجر، وجدي هو الدار. أرحبت جدي وجدي يا سما فخري، الدار معمور وأنت الساس والأركان. طبعا المغترب اليمني أول ما يخرج خارج اليمن بيشعر بحنين غير عادي للبلاد وبشوق غير عادي للبلاد، وهذا شيء طبيعي لأن اليمن واليمني من أكثر الناس المتمسكين بعراقته وبأصالته، هو معجون من هذه الطين، صلابته من هذه الحجر. اليمني بطبيعته دائما هو مع وطنه وفي أرضه، لولا فقط الظروف هي التي تجبرهم على السفر لم يغادر أحد. ومع أنهم يغادرون لكن البلاد لم تغادرهم أبدا، لأنهم من البلاد وفي البلاد دائما.
اللي عايشين دائما داخل اليمن ومع شدة الظروف يتمنون السفر، واللي عايشين في خارج ومسافرين يتمنون العودة. وهذه طبيعة اليمني، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وهذا تقريبا حلت علينا لعنة أجدادنا الذين قالوا ربنا باعد بين أسفارنا. تباعدت أسفارنا وتباعدت أفكارنا وتباعدنا كل شيء. يعني أحيانا تمضي سنوات أن يلتقي الابن في ابنه أو في أخوه أو في أسرته، ربما تمضي سنوات على العشاء العائلي كما يسموه. هذا العشاء العائلي مؤجل دهران، جوع العابسين ومذلة. طبعا جدي بعد تقريبا كم لك يا جد من صنعاء؟ من صنعاء يمكن 4 أشهر. 4 أشهر سافرت ورجعت. نعم. وكم لك من دار الحجر؟ دار الحجر حوالي 50 سنة. 50 سنة. جدي الآن في 85 سنة، الله يطول بعمره ويديمه لنا تاج فوق رؤوسنا، هو الوالد. هايش القصيدة يا حاج علي اللي انت قلت وانت في ماليزيا حق الشاشي مدري ايش، حق جدك، قصيدة جدك. ها الناس قال سعودي قال. ايوه هذا قصيدة يعني سيدي ابوك هذه. ايوه. صبرنا وقالوا ما صبرنا شيء، صبرنا صبر الطريق على الخيل والماشي. القلم والدواه نكتب على شاشي إن الحياة والممات ما بينهن شيء. الله، هذه طبعا بصروا الحكمة إن الحياة والممات ما بينهن شيء. صبرنا وقالوا ما صبرنا شيء. أيوة صبرت صبر الطريق على الخيل والماشي. هات الدواه والقلم واكتب على شاشي إن الحياة والموت ما بينهن شيء. الله بصروا حكمة، وهذا هو الشعر، حكمة وموعظة. أيوة حاج علي. نعم. كيف وجدت دار الحجر؟ كيف الغربة؟ قل لي كيف الغربة؟ يعني أنت كنت الغربة مر. أيوة. ما راح إلا في بلدك. غربة في غير بلدك. أيوة. تعيبة. صح. نعم، لكن في بلدك أنت مرتاح. قال نسيت طريق الأنبياء قوافلي، وجثت بمنتصف الطريق مفاصلي، الياس يقتلني فأصبح قصة نسيت، ولم يجد الحياة تفاؤلي. من أنت؟ يختنق السؤال فمن أنا؟ من أين لي وطن يريح تساؤلي؟ فأنا صلاة الخائفين بليلة سوداء، والدمع الحزين كوابلي. وأنا حكايا العابرين وليس لي غير الضياع أحط فيه رواحلي. وأنا الشهيد بنيت من أوجاعكم وطنا ليرفعكم ويصبح قاتلي. وطني وهبت لك الحياة بوردة، ووهبت لي موتا ب10 قنابل. قل لي لماذا في العراء نبثني؟ أنا الذي آويت حبك داخلي. والآن لا وطن لأحمل صبيتي، حملت أوجاعا ولست بحامل. الآن تختنق القصائد في فمي، والروح تصعد من عيون أنامل. عشت صح. ايش رايك يا حاج علي؟ صح الاسلام. حياك. بارك الله فيك. بارك الله في الوالد. طبعا هذا تصوير الوالد واهتمامه وتشجيعه، ربنا يبارك فيه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا احنا اليوم نزور نحن وجدي والد سلمان موسى السياني. زرنا اليوم احد المتاحف الاثريه صنعاء القديمه، وزرنا ايضا دار الحجر. طبعا جدي كان هو الوالد في ماليزيا، والان بعد أن رجعوا إلى اليمن زاد حنينهم لمثل هذه المعالم الأثرية والتاريخية. جدي احكي لنا عن شعورك وأنت تزور دار الحجر. بالنسبة بالحضارة اليمنية يعني لها قول ولها فعل ورائحة ونكهة ولها شوق. جرت قبل 50 سنة المنطقة هذه، وحتى الآن عدنا من الخارج وجينا بصرنا الحمد لله رب العالمين. طيب موسى صح، قل لي بس شعورك أن تزور المنطقة هذه. والله شعور يعني عظيم والله، يعني تبصر الأثر واليمنيين القدامى يعني عملوا منجزات والله، ما الخيال ما يسكش نتخيله والله. فعلا شوفوا مثلا لما نشوف مثل هذا التموقع اليمنية على رؤوس الجبال، وكان لم يكن لها بعد سياسي ولم يكن يعني بعد حربي وأمني، كان لها أيضا بعد رفاهي، يعني لا ما يطلع اليمني في راس الجبال وبيطلع مش علشان إنه يتحصن فقط، أيضا بعد رفاهي. فاليمني دائما هو حق علو، يحب العلو والطالع. كيف أنت عزيزي؟ الحمد لله. ايش اسمك؟ عبد الملك. صح، كم أنت عبد الملك؟ صف ثالث. ايش هتسمعنا؟
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وسمعنا يا حكوم. وهذا الحاكم طبعا، هذا آخر العناقيد. أشعرت من يا حاكم. يلا هات قول. ذكر المرارة والتعب ومننا من حبه مش مستفيد. حظ النهاية بتلعب المنتخب ما يضرب بيده. ندلنا على القدس. يلا. اضرب فخلفك حراس الملائكة اضرب فخلفهم الشيطان والرسول لما انشف الله بالطوفان أفئدة لولا الصلاة به يكن السجود لما في القدس خرج بينا الله. طبعا هذه من كلماتي. قلت اليوم عيد وقد طابت به النفس، واليوم عرس بهي أيما عرس، يوما شفى الله بالطوفان أفئدة وأذهب الغيظ فيما اغتاظ من دس، كأنما الله أوحى للزمان بأن توقف الآن أو فليرجع الأمس، وزمجر الأفق بالطوفان يجرف من ظنوا يد الظلم عليا ما لها لمس، قدسية الظلم خرت والظنون هوت وما تقدس إلا الله والقدس، قامت قيامة قوم لا صريخ لهم غاير الجحيم لهم في أرضنا رمس، اضرب فخلفك حراس ملائكة اضرب فخلفهم الشيطان والريس. طبعا انا القى القصائد هكذا والله ما ادري ايش حفظوها. انا افعل اصنعي حديث اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واليوم معنا مقابلة مع الوالدة. اسمي سيد من؟ سيد محمد حياك باتري. يا سلمى محمد عليك فاتلي. بدي أسأل سؤال. اضرب خلفك حراس ملائكة اضربهم الشيطان والرأس، يوم الصلاة بها ركن الججود لما في القدس خرج بين وانحرس، في القدس خرج بين وانحرس. هي مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل بالوفا، كان في عطفه باليتامى تيسا، حنى قلبي له زاد شوقا إليه. مصطفى منبع للصفا، يعني مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل بالوفا، كان في عطفه باليتامى تيسا، حن قلبي له زاد شوقا إليه. السلام عليكم. احنا الآن في زيارة صنعاء على الوالد اسمك الحاكم محمد علي قباتلي. على الحاكم بدي أسألك سؤال. انت ليش على خده؟ اضرب فخلفك حراس ملائكة اضرب فخلفهم الشيطان والرسول لما انشف الله بالطوفان أفئدة لولا الصلاة بها يكن السجود لما في القدس خرج بينا وانحنى راسه، في القدس خرج بينا وانحنى راسه. اضرب خلفك حراس ملائكة اضربهم الشيطان والرسول. السلام عليكم. طبعا نحن اليوم في زيارة لوادي ظهر، خلفنا معلم تاريخي بارز، خلفنا دار الحجر من أجمل المعالم التاريخية التي تشاهدونها الآن.
معنا أول زيارة لسادو حبيبة قلبي. أكرش يا سيد، كيف عجبك؟ عجبك حالي ولا لا؟ حالي. طب كم أنتي؟ طب كيجي. إيش عاد سمعينا يا سياد؟ قمرون. يلا سمعينا قمرون. قمرون فتنة النبي قمرون وجميل فتنة النبي وجميل المصطفى أكل ورقناتي الله الله وعطران المسجد يبقى إذا ما مد إلى مدته وعطر ويبقى إلى سآلاتي وعم الأوان وكل العباد وعم الأوان وكل العباد الله حبيب الله يا خير البرايا قمرون النبي قمرون سلامتكم والنجوم طال طبعا بعد رحلة عائلية مع جدي ومع الوالد ومع أمي ومع زوجتي ومع محمد ومع السياد ومع الحاكم. كانت أول رحلة أعيشها بهذه الأجواء منذ أن ولدت للأمانة. رحلة مكتملة تنقصنا بعض الأهل والأقارب، لكنها كانت رحلة جميلة وموفقة. بعد وصول الوالد وشرفنا ماليزيا كانت رحلة جميلة. الآن لولا المطر الذي يحجب هذا الجو الجميل، شكرا للوالد على هذه الرحلة وشكرا لكل من كان معنا بروحه الجميلة في هذه الرحلة، وشكرا للوالد الراعي الأول والأخير واللي بيصورنا في تلفونه.